Blizzard Entertainment. هاي شنو؟ هاي منا لليل بعد ما ينساق. خب هذا السختجي ما نظف ال parking مالتنا، نظف بس البرة بس. هاي ايش راح يسوق؟ هاي Christmas holiday. طبعا هاي صار لها من الساعة 1، هسه يمكن الساعة صارت بال4. زين بس بعد قد جمع الثلج. هذا أبمان على Google Hangout.